بيسو بس تعرفون مني؟ امال انت يعني حاسك قرفان مني ليه؟ وشك يوحي بذلك. بتطلب محاكم رزية ولا ايه؟ هو انت بتضحك على يعني ده فيلم اكشن، انت بتضحك على ايه؟ ده انت طبعت من كتر الضحك. تقول ايه؟ بتضحك على ايه؟ بضحكش، ده هو جاب كشف المستندات بتاعتي. ايوه يعني دي حاجه ما تضحكش يعني، صح؟ لا دي حاجه ما تضحكش. انا بضحك. اما يا راجل انت كده ما بتضحكش. تمام يا ابني، انت جننت، انت بتضحك دلوقتي، انت مش كنت بتضحك؟ ايه حصل تعيطك كده؟ ليه عيطت يا كوب؟ انت زعلان ليه؟ يا بنتي مش زعلان، انت هتزعلني بالعافيه. ليه زعلان؟ انت شكلك زعلان. خلي بقى يا ستي ركز في الفيلم بقى. الله، ركز. بيسو خد مناديل، امسح دموعك. بيسو عينك هتوجعك يا باسم، انت ورمت مني من كتر التلفزيون. كلمت امها من التليفون كده، عرفوا المكان. بتضحك على ايه؟ بيسو باسم انا خايفه عليك. كفايه تلفزيون، عايز ايه يا مان؟ كفايه تلفزيون، ورمت مني والله من كتر التلفزيون. طب ما انت قاعده تلعبي بالموبايل اهو. ايوه بس ما ورمتش فل. ممكن تسكتي بقى اتفرج على الفيلم؟ حاضر. انت يا احمر، يا احمر من غير الكشف. حلاوتك يا احمر. انت فاضيه صح؟ في ايه بس يعني انت انا فاضية، غلطانه ان فاضية انا صح؟ بتغزل فيك؟ ما تقومي تعملي لنا حاجه تتاكل، حاجه تتشرب، بدل ما انت قاعده ترازي فينا كده وسيبينا نتفرج على الفيلم. لا بيسو، هو انت عملت زوم امتى؟ عملت ايه؟ زوم امتى؟ انا عملت زوم. يعني مش قادرة. يعني عملت زوم امتى؟ انت كده؟ انت بتعملي ايه يا امير؟ انا بسألك اسئلة، يعني اسئلة كده، يعني عادي رد عليا. وهي طالبه معاك امرازيه صح؟ طالبه معاك امرازيه صح؟ لا خلاص. انا مش عارف، النت تقيل قوي النهارده. بس انا عايزة فلوس. في ايه؟ انت ما عملت فيها اطرش ليه كده؟ عايزة فلوس. عايزه فلوس إيه يا امير؟ فلوس يعني ايه عايزة فلوس؟ فلوس عايزة اجيب حاجات كده. عايزه تجيب ايه؟ لا هي حاجات كتير بقى. حاضر يا امير. طب مش ما تعرف كام؟ طيب كام يا امير؟ 5 6 كده. 5 6 جنيه؟ ايه اللي 5 6 جنيه؟ احنا مش بنشحت حضرتك. اكيد مش 5 6 مليون. لا في النص بقى 1000. يا لهوي يا باسم. يا عم انا مش سامعك على فكره. لا انا اتفرج على ام الفيلم، عايز اتفرج على الفيلم. انت بتعملها ازاي دي؟ عملتها ازاي دي؟ انت بتستفزيني صح؟ انت بتتكلم ازاي كده؟ يعني ايه بتكلم ازاي؟ والله انت بتعملي حاجه على التليفون ده. لا خلاص. بيسو باسم، يعني انا عايزه افهم حاجه، احنا عيال؟ يعني احنا انت شايفني هبله قدامك بتطلع لسانك؟ انا بتضايق بس انت مش كنت بتطلع لسانك انت ده؟ ضيعت مني ام اللقطه. خليها بقول لك ايه، ما تروشنيش. يا لا لسانك اطول من حياتي يا ابني. اديله بوم. بيسو انت بتحبني؟ باسم بتحبني؟ بحب. ايوه نبضات قلبك باينه اهي. تحبني قوي؟ ما ترحميني بقى، خلينا اركز يا بنتي، خلينا اركز يا بنتي. انا مش يا عارفه نهار انت اسود يا جدعان. هتنفجر مني ولا ايه؟ انت زعلان ليه؟ طيب انت مكشر كده ليه؟ السقه زعلك في حاجه؟
لو زعلك في حاجه قول لي، وراك هو ايه اللي رجاله. زعلني في حاجه؟ اصل شايفاك باصص له كده ومكشر. وبعدين ايه التركيز ده؟ هي امتحانات ثانويه عامه انت داخل فيها؟ 5 دقايق وهسحب التلفزيون منك. انت عايز ايه يا امير؟ خلاص انا غلطانه ان انا مش عايزاك تكون زعلان ومكشر. انا اتفضل شو بس، قوم افتح لنا الفلاشه بقى معلش. وتصبرها يا أمير. لا معلش عشان هو في ايه يعني؟ انت الوحيد اللي بتتفرج، انا عايزه اتفرج على الفلاشه. يلا انا زهقت. معلش يلا زهقت. معلش يلا عايز ايه؟ قوم. حاضر شطور حاضر، بنشوف اخرتها معاك والله. شطور. يا فين ام الفلاش؟ فيا مش متوقع الدنيا ماشي. بقول لك يا طالبه معاكي هزار. متوقع هو ده اللي بيقولوا عليه تقريبا. ده والله ما انا قاعد معاكي وربنا انت مستفزه. ده اللي بس بقى يا ستي بقى.